وين اكو واحد يدق على مود لعبه ب3 بالليل؟ شباب شباب، عين 3:30 بالليل، ما طول هسه احنا قاعدين. سمعونا شعر، خلينا نتنوس وهاي. يعني حافظ له شعر ابو ذيب. غلط عتيقه للبيع. طار وما قلت للناس عطار، شو اسولف لك على الجرح وبالقلب عطار، كنت وياك شايل خلق عطار، طفل وما تشتري وتلعب عليه. الله يرحمك سيد عريان، لو سامعك هسه الا يمن صداناتك، قلبت الشعر مقلوبي، شنو انت؟ نحبه وما قعد وياه حظنا، وجنة من الدف وحسيت حظنا، انا ما رايد طمع بس ودت حظنا، من حظنا بعد شي فك من دي. الله الله، اذا تهيتي بعد حظنا شو ثاني ما تقول لي؟ يا هل ماشي لخونه وسخونه، وترى الوسخين كلش وسخونه. ايش هاي السخانه والسخونه وتشكلوا عندي، طلع عليك رين حرامي وشفلات 3 وفلشه للقاع. ليش بالله وش بتجاوز وانا ما ادري حتى تفلشه؟ وانت شنو من بشر؟ لا طعم لا رائحة لا لون لا اخلاق، كل ماكو. بحات لا، انا هذا كل العدد تنعدي الا شغله واحدة، الراحة هي بيك. اجيبه اجيبه اجيبه. جيبه جيبه.